السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لجميع متابعين أبو أسد الصياد. طبعا سنة 2026 إن شاء الله سنة خير على الجميع. تم تزاوج الذئاب، إن شاء الله موسم خير. طبعا الموصين على جراء مال ديب والحازين يمي، أنا خادم لكم، وإن شاء الله بقوة الله بس تولد هاي الذيبة راح انشر الجراء مالتها، وهذا رقم اللي يريد يخابرني، يريد لجرو ذيب يخابرني على رقم 077149875 مكرر 3، مكان واسط كوت، واكو توصيل لجميع المحافظات حسب الاتفاق. واللي يريد جرو ذيب يعني من احسن سلالات الذئاب مال وادي دجلة. تحياتي لكم، بأمان الله، اخوكم ابو اسد الصياد.